يا Miss Orange، يا Miss. خير يا زورو، شو بو جبران باسيل؟ برافو، انت قلتي يا اويتو. كل عمرك تقولي لي شو بو جنرال عون. مش بس انت، كل نشرات الاخبار عم ببلشوا بجبران مش بالجنرال عون. ومن عقلك انت انه الجنرال زعلان؟ انه يعني جنرالك مبسوط انه صهره سابقه؟ اكيد بضله احسن بكتير مما يكون سيتو سابقه. بس اللي مبهولة.